اهو شايفين الخروج ده اهو. طيب القطنه دي بقى فيها ايه؟ اهي فيها ايه القطنه ديت؟ اهو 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 مش عايزه تنظف. ها بتنظف اهو. بص شالت ازاي؟ شالت الخربوش، سيحته، سيحت الخربوش، مش خربوش، سيحت الدهان. بص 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 ده بقى عايز صنفرة وتلميع. عاش عاش وحوش عاش، تسلم ايديكم. فيها تينر بس مش اي حد يعمل الحركات ديت عشان ممكن تتلف الدهان.